تأسست شركة اي كيو اوبشن في عام 2013 لتكون إحدى المنصات النشطة في مجال تجارة الفوركس والتداول عبر الإنترنت. في لقاء اليوم نعرض لحكم التداول والربح من اي كيو اوبشن. قبل أن نخوض في بيان حكم الاستثمار أو الربح من خلال هذا الموقع، وبناء على القاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره، نبدأ كما اعتدنا بتعريف موجز لآي كيو أوبشن، والتي هي عبارة عن منصة للتداول عبر الهاتف المحمول. فهو عبارة عن تطبيق يتم تحميله من متجر جوجل بلاي، وقد عرف منشئ التطبيق به قائلين: منصة للتداول عبر الهاتف المحمول حائزة على العديد من الجوائز، تحتوي على واجهة واضحة وسهلة الاستخدام، صممت لتلبية احتياجات المتداولين الأكثر تطلبا. توفر منصة اي كيو اوبشن للعملاء فرصة للتداول على أكثر من 500 أصل، بما في ذلك العملات والمؤشرات والسلع والأسهم، بالإضافة إلى النفط والذهب والعديد من الأصول الأخرى، كل هذا على منصة تداول واحدة. هذا كان تعريف أصحاب الشركة بها. أما عن طرق الإيداع والسحب في المنصة، فالشركة تدعم العديد من طرق الإيداع والسحب منها وإليها. فعلى سبيل المثال هي تدعم بطاقات الائتمان أو الفيزا، كذلك الماستر كارد والمحافظ الإلكترونية، كما يمكن اللجوء إلى خدمات الخصم مثل مايسترو أو فيزا إلكترون أو كاش يو وغيرها. أما عن تقييم شركة اي كيو اوبشن من حيث الترخيص والتنظيم القانوني، فإن المقر الرئيسي للشركة يقع في دولة قبرص، وبناء على ذلك فإنها تخضع لإشراف ورقابة لجنة الأوراق المالية والبورصات القبرصية، وهي تمارس نشاطها في سوق المال بموجب الترخيص الصادر لها عن تلك الجهة. وقد قيم موقع ثقة المتخصص في تقييم شركات التداول شركة اي كيو اوبشن بقوله: جاء تقييم شركة اي كيو اوبشن سلبيا من قبل العديد من العملاء السابقين، كما قد تلقى موقع ثقة عدة شهادات غير منشورة يفيد أصحابها بأنهم واجهوا صعوبة في استرداد أموالهم، وذلك لأن الشركة تمنع سحب الأموال في حالة استخدام المتداولين شبكة الفي بي اس أو الفي بي ان، أو حتى في حالة التداول عبر الاي بي إذا كان يتبع دولة مختلفة، وتتخذ هذه الذريعة لمصادرة أموال العملاء. هذا إلى جانب أن لجنة الأوراق المالية والبورصات في قبرص قد سبق أن عاقبت شركة اي كيو اوبشن بتغريمها 450 ألف يورو. أما عن الأصول المالية المتاحة للتداول من خلال شركة اي كيو اوبشن، فيمكن لعملاء اي كيو اوبشن تداول مجموعة متنوعة من الأصول والأدوات المالية الشائعة والرائجة عالميا، ابتداء من تداول 45 زوج من العملات وحتى تداول عملات البيتكوين وعدة عملات رقمية مشفرة أخرى، وغير ذلك من الخيارات التي تنتمي للفئات التالية: تداول أزواج العملات أو الفوركس، تداول الأسهم، تداول السلع والمعادن، وتداول العملات الرقمية المشفرة. يعتبر أقل مبلغ للإيداع وفتح الحساب في اي كيو اوبشن $10، كما أن المنصة توفر رافعة مالية تصل حتى 1 إلى 500. بعد هذا التعريف بالموقع وأنشطته، نستطيع الجزم بأن التداول من خلال هذه المنصة لا يجوز شرعا لاشتمالها على العديد من المخالفات. المخالفة الأولى أن اي كيو اوبشن تعمل بطريقة الخيارات الثنائية أو ما يعرف بالباينري اوبشن، والتي تشبه القمار، حيث أن المتداول يضارب بمبلغ مالي مقابل الرهان على اتجاهات الأسعار. في حال جاءت التوقعات صحيحة يربح مبلغ من المال يتم تحديده بشكل مسبق، لكن في حال كانت توقعاته خاطئة يخسر كامل المبلغ الذي كان يتداول به. تعرف الخيارات الثنائية بأنها توقع حركة أو تغيرات قيمة أصل أو سلعة معينة بالارتفاع أو الانخفاض عبر الإنترنت في إطار زمني محدد أو مدة زمنية معينة. على ذلك فالتداول والمتداول في سوق الخيارات الثنائية لا يبيع ولا يشتري بيعا وشراء حقيقيين ينتهي بالتملك، وإنما هو يراهن على حركة الأسعار، ارتفاع سعر سلعة أو انخفاضها، أي إنك تربح أو تخسر بناء على توقعاتك لحركة السعر وأدواتك التي تستخدمها لمعرفة إذا كان السعر سيهبط أو أنه سيصعد خلال الفترة الزمنية المحددة.
ذهب عامة العلماء المعاصرين إلى تحريم هذا النوع من المعاملات. نص على تحريمه الدكتور علي السالوس أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي، والشيخ علي القرداغي الأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، والشيخ محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور وهبة الزحيلي، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور الصديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك بن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفان. كما صدر قرار من مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي بتحريم مثل هذه التداولات، ومثله صدر قرار المجمع الفقهي الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي، وهي فتوى دار الإفتاء الأردنية. تجدون على القناة حلقة عن الخيارات الثنائية، سأترك رابطها في صندوق الوصف. المخالفة الثانية أن من الأصول التي تتداول عليها شركة IQ Option العملات المشفرة أو الرقمية أو الكريبتو كالبيتكوين وغيره من العملات المشفرة. وقد أصدرت دار الإفتاء المصرية عبر موقعها الرسمي فتوى بأن التداول بالعملات المشفرة كالبيتكوين والتعامل من خلالها بيعا وشراء وإيجارا لا يجوز شرعا وهي محرمة، وهو ما أكد عليه عدد من أعضاء هيئة كبار العلماء في السعودية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي والأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. كذلك ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الرقمية دار الإفتاء الفلسطينية، وهو ما أكده مؤتمر الدوحة الرابع للمال الإسلامي، وهو ما جعل البنك المركزي المصري والجهاز المصرفي يصدر قانونا يحصر فيه إصدار العملات المشفرة أو الاتجار فيها أو الترويج لها أو إنشاء أو تشغيل منصات لتداولها أو تنفيذ الأنشطة المتعلقة بها. تجدون على القناة حلقة عن حكم العملات المشفرة، سأترك رابطها في صندوق الوصف. المخالفة الثالثة أن المنصة أو الشركة قائمة على المضاربة في سوق الفوركس، وقد ذهب إلى تحريم تداول الفوركس والمنع من الاشتراك فيه دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية. وقد بينت سبب تحريم التداول في الفوركس بالتفصيل في حلقة على القناة، سأترك رابطها في صندوق الوصف. بناء على ما سبق بيانه من مخالفات شرعية في هذا الموقع أو هذه المنصة، نرى أن الربح من خلالها أو الاستثمار فيها حرام ولا يجوز شرعا، هذا مع ما فيه من غرر ومخاطرة بالأموال. وهذا الموقع وما كان على شاكلته الهدف الأساسي منه هو جمع أموال الناس مع إغرائهم بأرباح وهمية في الحقيقة هي جزء من أموالهم. وكغيره من المواقع التي ظهرت وعملت بنفس الطريقة، لابد أن تأتي لحظة تتوقف فيها المنصة عن العمل وتقوم بالنصب على المودعين. لهذا أنصح من يتعامل مع هذا الموقع والمقدمين على التعامل معه بالتوقف والابتعاد عن أحلام الكسب السريع. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.